مساء الانوار، ان شاء الله تكونوا ملاح. ما علاباليش نقولكم، الله غير سيت بزاف نكالمي روحي اليوم، نسكت روحي من الصباح نبكي ما قدرتش. شوفوا j'arrive pas، ما قدرتش نهضر. شوفوا انا هما كنت عارفوني لما نهضر الحاجة اللي جيت راح نقولها لكم، شغل مانيش قادرة نهضرها direct. شوفوا وجدت لكم فيديو تختصر 6 سنين من عمري. C'était pas facile، c'était dur. قد ما نحكي لكم، قد ما نحكي لكم ونفهمكم ونشرح لكم، ماشي هكداك، ماشي هكداك. ربي سبحانه كبير، قادر على كلش وقاعد على كرسي الحق. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، منا لآخر نفس فيا. اليوم أنا زوج ملاين، نقول لكم لازم نشوفكم في زوج ملاين في ال commentaire معايا، هكا تفرحوا معايا وتفرحوني وتفرحوا لي وتبعتوا la vidéo لكامل الناس، تقول لهم كاين امل وربي سبحانه قادر على كل حاجة في الدنيا. وكل التفاصيل نحكي لكم غدوه ان شاء الله، نحط لكم les stories وتسمعوا الفيديو اللي كان درتها. والله كل 6 دقائق ندخل نشوفها نبكي. اليوم أكثر من أي وقت مضى نسحقكم باش تقاسموني هاد الحاجة. وم جايين ليامات ونحكي لكم التفاصيل تاع التفاصيل تاع التفاصيل، ونحكي لكم واش صرا فيا واش جوزت. ويا احسن راح يقولك ما يحسب الجمرة غير ليك واتو، لا غير ليك واتو. خليكم الفيديو هنا، شوفوها اليوم، خلونا نفرحوا. غدوة les stories ميستناو فيكم، ما تعطيوهمش كاع. وراح نحكيكم مع الوقت كلش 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 كلش. نحبس لهنا اليوم parce que راني المشاعر ما كيتخلطوا يتخربطوا، ماني فاهمه والو. شوفوا la vidéo ونتلاقاو غدوه ان شاء الله.